حياكم يا مستر مواتر. قبل ما ابدا التصوير، شكر خاص لكارسبا على توفير هاي السياره المميزه. زي ما شايفين ذوق رفيع، مش فقط بخدمات السيارات، حتى باختيارهم للسيارات. جميع خدمات السيراميك، المخفي، التصليح الذكي موجود عندهم. رح خلي تفاصيلهم تحت بالدسكربشن. يلا نروح على مكان مناسب اكثر لهاي السياره. هيك افضل صح؟ هلا ال 718 سبايدر كثير ناس ما بتفهمها، فخلوني اشرح لكم اياها بشكل شوي مبسط. يعني سابقا كان في سياره اسمها بورشه بوكستر، بعدين نزل منها شيء اسمه كيمان. بهذا الجيل صار اسمها 718 718، ولما نزلت كانت فقط متوفره باربع اسطوانات. هلا في كثير ناس ما تقبلت فكره الاربع اسطوانات على الكيمان والبوكستر، فبورشه لاحقا نزلت الجي تي 4. الجي تي 4 يعني سيارة مهيئة للحلبات، من الجناح، من البادي كت، من المحرك الست اسطوانات الأربعة لتر. طبعا الناس شافت الجي تي 4، كمان صار في ناس بدها نفس الجي تي 4 ولكن كشف. بما انه السيارة مهيئة للحلبات، يعني اذا حطوا عليها كشف حيرتفع الوزن، ولكن هون لا، بالسبايدر حطوا عليها سقف غير تقليدي. هذا السقف يدوي وما بيرفع من وزنها للسيارة. لاحقا حفرجيكم كيف بيشتغل. هلا فيك تميز هذا السبايدر من هاي الهضبتين اللي موجودين بالخلف. يعني التصميم هون مختلف عن البوكستر العادي، طبعا غير انه مكتوب عليها سبايدر. طبعا عشاق بورشه حيميزوا السياره من بعد كيلومترات. السياره جدا جميله من وراء. من الامام شبيهه جدا بالجي تي 4. السبلتر الكبير اللي في الامام اللي بيعطي السياره داون فورس، التنفس بحجم ضخم. طبعا كل الفتحات عليها للسياره عمليه. واهم نقطه بتميز فيها سياره الجي تي الصح هو هذا الشنب اللي هون. لما تشوف بورشة عليها شنب اعرف انه السيارة فعلا شنب، يعني زي الجي تي 3 والجي تي 2 كل هالسيارات من عند بورشة. هاي السيارة مطلوب عليها البي دي ال اس. بوجهة نظري هذا اوبشن جدا مهم عليها، لانه الانارة العادية شكلها مش كثير جميل. بميز السبايدر ايضا هاي الفتحات اللي هون اللي هي عن جد عملية، وهاي الرينجات اللي هي مستعارة مع الجي تي 4. تصميم الرينجات جميل، والسيارة عليها ستيل بريكس، مش مطلوب عليها كربون سيراميك. 6 مكابس عليها. زي ما بتعرفوا الكيمان والبوكستر كلهم محرك وسطي، نفس الشيء هاي السبايدر، ولكن هون بتميزها انه فتحات التهوئة تاعت المحرك في عليهم شفرة واحدة فقط في النص. كيمان والبوكستر العاديين حتلاقي عليهم شفرتين، فهي طريقة أخرى تميز فيها السبايدر. مميز على السبايدر أيضا هو هذا الجناح اللي هون. هلا هذا الجناح بيطلع وبينزل على حسب سرعة السيارة. فيك أيضا تتحكم فيه بشكل يدوي من الداخل. الإنارة اللي عليها جاي سموكت، بتشوف كيف لونها هيك غامق شوي. كمان جميل كيف عليها الأربع نقاط زي الأربع نقاط اللي شفناهم في الأمام. هاي بتنور مع البريك لايت. زي ما حكينا كل شيء عليها للسيارة عملي. وهون بما إنه ما عليها جناح، الطريقة اللي السيارة بتاخذ فيها داون فورس بالخلف هو الديفيوزر أو مشتت الهواء اللي تحت. هذا الديفيوزر عملي، ولاحظ قديش داخل وقديش هو عميق داخل مؤخرتها للسيارة. والاكزوستات بالسبايدر صاروا شوي يمين وشوي يسار، كرمال يفتحوا مكان لهذا الديفيوزر. شو رأيكم سمعكم صوته لهذا الاكزوست؟ زي ما تعودنا من سيارات بورشة، التشغيل حيكون من جهة اليسار. طبعا مفتاح السيارة تم تغيير لونه عند كارسبا ليطابق اللون الخارجي تاع البادي. إذا عندك مفتاح بتتغير لونه لأي سيارة ممكن يغيروا لك إياه. مالك السيارة بيستخدمها بشكل يومي، لهيك الكراسي اللي هون هي أريح كراسي موجودة عند بورشة. تشوف كمية التحكمات اللي فيها، وجاي خليط ما بين الجلد والالكانتارا. طبعا تسمية السبايدر مكتوبة هون على مساند الراس عشان تميز السيارة لما تاخذ سيلفي للانستغرام مثلا. والسيارة مطلوب عليها الكربون فايبر، بتشوفوا على الأبواب وبتشوفوا أماكن أخرى تحت التكييف مثلا. عجلة القيادة أيضا جاي عليها الألكانتارا مع التطريز بالأحمر. بس أجمل ما فيها وميزة جدا بحبها مالك السيارة إنه ما عليها ولا زر. عجلة القيادة فقط موجودة من أجل القيادة. هلا شاشات السيارة يعني بسيطة، ما حأدخل بتفاصيلها، ولكن فيها كل شيء ممكن تحتاجه. والجميل إنه عندك أزرار هون يدوية لكل شيء. وغير إنه الأزرار يدوية، عندك هون ناقل سرعات يدوي مانيوال 6 سرعات، وملمسه واستخدامه يعني جميل جدا وشورت ثرو.
الشيء الوحيد اذا بدي اعيبها للسياره حتلاقي هون بالوسط، يعني مع انه المالك طالب عليها مواصفات جدا عاليه، حتلاقي بعض الازرار ما زالت ميته وما لها وظيفه. خلونا هلا اعطيكم بعض الاشياء الغير تقليديه بال718 سبايدر. اولا مسكات الاكواب. مسكات الاكواب عند بورشا يعني بيخفوهم بطريقه جدا جميله، ما بدهم يخربوا المكان الوسطي فحطوهم في مكان طلع وين. حتلاحظ هون مرسوم كوب بيبسي او مي او ما بعرف شو، تضغط عليه لهذا الزر حتفتح القطعه. بدك هون مسكه اكواب تاعت السائق تطلع من اليسار، تاعت الراكب تطلع على اليمين. هلا انت مش لازم تستخدم الاثنين، فيك تختار وحده فيهم مثلا، وعشان ترتب المكان طبعا قطعه الكربون حتسكر مرة أخرى. والميزة هون إنك حتتمكن تحط مشروبك بهذا المكان وتوجه عليه التكييف عشان يضل المشروب بارد. أماكن أخرى فيها تخزين مخفي هي داخل الأبواب. بورشه بحبوا يحافظوا على النظافة، فعندك هون مكان تخزين داخل الباب بيشبه الجلوف بوكس يعني. زي ما قلت لكم السبايدر والجي تي 4 سيارات يعني مجهزة للحلبات، فيك تسابق فيها للسيارة. وفي بعض الأشياء بورشه بتسويها لتخفيف الوزن. هلا في شيء هون غير تقليدي مخففين فيه الوزن، ما بعرف قديش عملي. بتشوف هون ما عندك مسكه تقليديه، عندك هذا الستراب تسحبه تمكن تفتح فيه الباب. صراحه حركه جميله، وخاصه لو طلع معك مثلا راكب حيتساءل شو هي، وحتتمكن تشرح له عن سيارتك اللي انت بتحبها. تعرفوا السيارات الحديثه سواء رياضيه او مش رياضيه صار فيها متطلبات انه دائما يكون فيها طفايه حريق للطوارئ. هلا هون تحت الكرسي في طفايه حريق، ولكن الغير تقليدي انه كارسبا سووا لي مفاجاه، حطوا عليها هون شعار مستر مواتر. وعلى فكره هاي مش ستيكر، اذا بحط اصبعي هون كلها ممسوحه ليفل 1، هاي مرسومه رسم بالاير برش. ان شاء الله لما اخلص تصوير حشيلها واخذها على الجمني. شكرا جزيلا يا كارسبا. غير تقليد ايضا سقف السياره زي ما شفتوا بالخارج. اذا بتشوف السقف من هذا المكان حتلاحظ انه فيه فراغات، في هون زي فلاينج باترس. بتحس السقف فيها جدا مثير، كأنه السيارة لابسة بيكيني، بس إذا بدك تشلحها يا البيكيني كثير معقد وصعب الموضوع. في عدة خطوات. أولا مفتاح السيارة بتعمل هولد للأنلوك، فتحت النوافذ، فتح هذا وعمل أنلوك من هاي المنطقة الوسطية. ثاني خطوة عندك زر هون بمكان مخفي تضغط عليه وبتعيد تركيبها لهي القطعة بهذا الشكل. نفس الحركة بتكررها هون، ومن بعد هيك ترفع الغطاء طبعا بالراحة بهذا الشكل، والسقف يدويا ترفعه إلى الخلف. والآن صار فينا نرجع نسكره لهذا الغطاء. بس بالله عليكم قديش هي السيارة ملفتة من الخلف مع هذا الظهر الدبل بابل اللي شايفينه ورا. هلا السيارة يعني مع انها كشف ومع انها محرك وسطي جدا عملية. السيارة فيها مكانين للتخزين بالخلف وبالامام. مكان التخزين الخلفي ما فيك تفتحه الا لو السقف مفتوح، اذا السقف مغلق ما فيك تفتحه. من المفتاح كليك واحد تفتح، والله المكان شوف قديش واسع وعملي. واذا هذا المكان غير كافي كمان من المفتاح تضغط زر بيفتح عندك في الامام. المكان والله ضخم هون. هلا فتحنا في الامام وفتحنا بالخلف وما شفنا المحرك. بهاي السياره مستحيل تشوفوا للمحرك. اقرب شيء حتوصلوا للمحرك هو من صندوق الخلفي، حتلاقي غطا للماء وغطا للزيت، ولكن كل شغل الصيانه اللي بدهم يسووها المحرك حتكون من اسفل السياره. هلا بما انه هاي سياره رياضيه البادي من تحت بالكامل مغلق، ولكن غير تقليدي انه الجزء الامامي حتشوف من تحت كيف كله دوائر محفوره هون. اتوقع هذا من اجل مجرى الهواء والتحكم بالطريقه اللي حيروح فيها الهواء لورا، زي كره الجولف يعني بتحسها. بالداخل غير تقليدي، ما فيها وضعيات قياده. بورشه بكون عندك زر هون تتحكم فيه، ما في. حتى هون ما عندك جناح اكزوست ونظام التعليق والتراكشن طبعا. فبتحس بورشه عم بيقولوا لك هاي السياره فقط فيك تسوقها على الوضعيه الرياضيه سبورتس مود، ما عندك لا كومفورت ولا هالخرابيط. بدك راحه اختار سياره ثانيه. يلا نطلع ونجرب قيادتها للسبايدر. طبعا الحزام مطلوب بالاحمر ايضا مطابق للتصميم الخارجي. هلا تفاجأت من المساحات في الداخل فيها للسياره. السياره هون مريحه،
طولي 183 وعندي مساحة كبيرة للرجلين، حتى عندي مساحة ورا الكرسي ومساحة راس أبدية. طيب شو بميز هذا السبايدر؟ هلا سيارات بورشه الحديثة معظمهم عم بيكبر حجمهم، هاي السيارة ما زال حجمها صغير، حجمها جيد، أبعادها للسيارة سهلة أثناء القيادة. سيارات بورشه الحديثة أيضا معظمهم صار محركاتهم توربو، هاي السيارة ما زال محركها تنفس طبيعي. سيارات بورشه الحديثة معظمهم المحرك بالمكان الغلط، يا أما في الأمام يا أما في الخلف. هاي السيارة المحرك في المكان الصحيح، المحرك جاي بالوسط، وهذا بيعطيك توازن خرافي أفضل من أي سيارة بورشه ممكن تسوقها. هذا المحرك أخذينه من الكاريرا 911 بالكاريرا 3 لتر توين تيربو، شايلين التوربوات كابينهم على الزبالة ومكبرين سعة المحرك، صارت سعة المحرك 4 لتر. بوكسر انجن يعني السلندرات معاكسين بعض. قوة المحرك 420 حصان والعزم 420 نيوتن متر من عزم الدوران. وبما انه شالوا التوربو وزادوا سعة المحرك صار الار بي ام هون بيوصل ل 8000. ار بي ام. وهذا بيجيبني لناقل السرعات. هلا في شيء بتشتكي منه الناس على الجي تي 4 وعلى السبايدر، واللي هو طول الغيارات شوي طويله صح. هلا مثلا على الغيار الثاني السياره بتوصل لل 140، فانت ما حتقدر تستمتع وتغير كثير غيارات فيها للسياره، حتضلك ما بين اول وما بين ثاني. فبتحس لتستخلص منها القوه للسياره بدك تشتغل، بدك تضلك بالار بي ام مرتفع، بدك تحط مجهود للسياره تكافئك زي اي شيء بالحياه يعني. ولما تكافئك بتكافئك صح. والحلو بنقل السرعات انه في هون عندك شيء اسمه اوتو بليب ريف ماتشنج، فبسهل عليك الغيارات فيها للسياره. لما تعطي داون شيفت لحاله الار بي ام حيرتفع وحيوازن مع الار بي ام المطلوب. مثلا انا هلا سايق غيار ثالث، بس حط غيار ثاني بدون ما ادعس بترول، شوف شو بصير. السياره بتعطي ار بي ام شوي. هلا السياره نزل منها عن قريب البي دي كي الديوال كلتش اللي هو الجير اوتوماتيكي تبع بورشه، ولكن صراحه خاصه السبايدر مع السقف اليدوي لازم السياره تنطلب مع ناقل سرعات يدوي. طبعا وزنها 1450 كيلو جرام. بما انه هاي السياره تعتبر جي تي كار، يعني السياره ممكن تستخدمها للحلبات وللسباقات، في كثير اشياء عليها مستعاره مع الجي تي 3. السب فريمز اللي عليها من الجي تي 3، نظام التعليق ايضا مستعار مع الجي تي 3. الطريقه اللي بتلف فيها مش طبيعيه، لانه المحرك جاي وراي، جاي بالوسط يعني، فالبالانس جدا جيد، فيك تسيطر وتتحكم فيها للسياره كل راحه. ما شاء الله. بالنسبة للتسارع يعني هاي السيارة مش من أجل التسارع معمولة، بدك تسارع روح خذ البي دي كي أو خذ سيارة مختلفة عنها. هاي السيارة معمولة للمتعة، والمتعة اللي فيها لا تقارن بأي سيارة تانية. وهذا بيجيبني لآخر فقرة فيها واللي هي التقييم. يعني ما بعرف في داعي أقيمها، بس نقيمها صراحة السيارة بتتطلب إنه نخرج منها. هلا تقييم السيارة والسعر. أولا سعر السيارة بيبدأ حوالي 370 ألف درهم إماراتي، ولكن مستحيل تحصل عليها بهذا السعر، لأنه عند بورشه كل شغلة بتخصصها إلها سعر. مثلا الرنجات ساتن بلاك حوالي 4000 درهم، الإنارة اللي هي مع الأربع نقط اللي خبرتكم عنها حوالي 4000 درهم، مرايات كهرباء 1000 درهم، الرول أوفر بارز مصبوغين بلون بدي السيارة 1850 درهم، داخلية السيارة الكراسي جلد مع الكنتارة مع تطريز أحمر 10000 درهم.
التحكم بالكراسي الكهرباء ل 18 وضعية زي ما فرجيتكم حوالي 8000 درهم. شو رأيي فيها؟ يعني أتوقع رأيي ظاهر من بداية الفيديو. تصميم خرافي صراحة، من الخلف من الأمام، السيارة مميزة من جميع الجهات. داخلية السيارة والمواصفات، لا المواصفات عادية يعني ما فيها مواصفات خرافية، ولكن الجودة عند بورشه والمواد جدا جميلة، وبساطة الداخلية بتعجبني. يا أخي بتقعد فيها بتشم ريحة بورشه، فالداخلية خرافية. القيادة والأداء ما فيها هذا القوة الكتير عالية، ولكن توازنها والمحرك في الوسط بيعطيك متعة وبيعطيك توازن مش طبيعي، غير مقارن بأي سيارة تانية حتى من عند بورشه. قيادتها من الأحلام، وبالنسبة لي ما بعرف عنكم، ولكن هي واحدة من سيارات الأحلام. الله يرزقنا ويرزقكم. هاي السيارة فعلا ما بتمتلكها، هاي بتشكل معاها علاقة، بتكون مرتبط فيها. هاي واحدة من السيارات لما تبركنها وتصف تلتفت تطلع عليها مرة تمشي، تطلع عليها مرة ثانية، حتى مرة ثالثة. انتوا شو رأيكم فيها؟ حتلتفتوا ولا ما حتلتفتوا؟ خبروني تحت بالكومنتس. نشوفكم الحلقة الجاي ومع السلامة.